دائما مع قناه ميمتي العزيزه اللي كتحيي معكم وصفات ديالنا الزمان من التراث المغربي الشعبي. اليوم جبت لكم احسن وافضل وانجح وصفه اللي كتمنع الانتشار ديال العدوى في البيت. كذلك الا كنتي كتحس بضيق ديال التنفس، كنتي كتحس بمشكل ديال نفك انسداد الانف ونيوفك مخنوقين، الام في الراس، وعندك المناعه ضعيفه، الشمس كتضرك، البرد كيضرك، كذلك وليداتك دائما مرض، نتمنى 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 انك تعطيني شويه من وقتك وتبارطاجي هذا الفيديو وتتبعيه معايا حتى الاخير. 8 دقائق تقدر انها تنقذ حياتك وتنقذ كذلك حياه الناس اخرين اللي تعانيوا من مشكل ديال البرد وديال الكحه والانفلونزا، خاصه مع هاد التقلبات ديال الجو في فصل الخريف. نبداو على بركه الله. انا شخصيا معتمده عندي في داري هاد الوصفه، خاصه في شهر سبتمبر، لانه تبداو تغيرات ديال الجو، والناس اللي تتكون عندهم المناعه ضعيفه تيكونوا اكثر عرضه لمجموعه ديال المشاكل الصحيه اللي من بينها الانفلونزا، الشقيقه، ضيق في التنفس، الربو، وكذلك الحساسيه اللي كتولد عليها من بعد مشكل ديال الربو. انا كنطهر بها الجو، كنطهر بها داري، وكنعتمدها خاصه ملي كتكون مثلا شي واحد فيه السخانه، اولا شي واحد طالعه الحراره، اولا شي واحد جاتو تجديت. تندير هاد الوصفه باش ما تتبقاش الرائحه ديال المرض كتدور بالمره في الدار. نتمنى انك تاخدي معايا اجنده وستيلو وقيديها، ولو ما ديريش هاد الوصفه ما عليك غير تبارطاجيها مع الناس اللي عزازين عليك، الناس اللي كتبغيهم، الوالده ديالك، اختك، عمتك، ديال خالتك، راها غزاله كتحيد الرائحه ديال المرض بالمره. كيف قلت حتى ديك الريحه ديال الحراره اللي كتكون في المانطو في الملابس وكتكون في الجو ما تتبقاش بالمره تشميها. نبداو على بركه الله. بصله وحده كنقشروها تكون حمراء بلديه ضروريه، كنضربوا ليها الجلفه والقشره الفوقانيه كيف كتشوفي معايا، وضروري ماشي ديك العاديه اللي مكركبه، الحمراء البلديه في هذه الوصفه. غادا تزيدي معلقه كبيره عامره ديال البابونج، وراه عارفين ديجا عطيت الناس اللي بغاو وصفات مختصره في قناه ويدخ نفيسه مجموعه ديال الوصفات لتقويه المناعه اللي ما فايتاش نهائيا. نصف دقيقه 50 ثانيه تقدر تكون سبب في العلاج ديالك. غادي نضيف كذلك ملعقه صغيره من شانوج او سانوج او الكمون الاسود كيف تشوفي معايا، او الشنار، كل واحد اشنو كيسميه على حسب المنطقه اللي هو فيها. غادا نضيف كذلك مكون اخر اللي كيطهر ليا الجو اللي هو اليازير، معلقه كبيره عامره. غادا تضيفي على هذا الخليط كيف غتشوفي مكونات اخرى، ولكن قبل ما غادي نكملوا المكونات غادي ندوزو لوصفه اخرى حتى هي جد رائعه، واللي انا شخصيا تعجبني هذه النهجه ديال القلب، او الناس اللي عندهم مشكل ديال النهجه كتهنيهم منها. غادي تاخدي ليمونه اللي يكون اللون ديالها احمر برتقالي مغلوق، اكثر ما كان اللون ديالها مغلوق اكثر ما كان فيها الفيتامين سي اكثر، وعارفين الدور ديال الفيتامين سي لرفع المناعه ديال الجسم. غادي تدخلي لي واحد 3 ديال الحبات حتى ل7 ديال القرنفل فهاد الليمون مزيان. انا هنا درت 7. بالنسبه للناس اللي عندهم الضغط ديالهم مرتفع ما تنصحكمش بالقرنفل، انما عوضوه بالباديانه او نجمه الارض. لان القرنفل في جميع الوصفات البنات راه تيسخن الجسم وتدور الدوره الدمويه وكيخرج البروده، ولكن المشكل اللي فيه هو انه غير صالح
للناس اللي تعانيو من مشكل ديال ارتفاع ضغط الدم. من بعد كيف كتشوفوا غادي نضيف ملعقه كبيره من العسل الحر. الناس اللي ما عندهمش العسل الحر لانه تعمل اول شيء على ترطيب الحلق، ما كانش عندك العسل الحر كنصحك انك ديري العسل ديال الزمزمي. كان حسيتي بالحلق ديالك جاف بزاف مع البرد، كنصحك انك تضيفي ملعقه صغيره من زيت الزيتون اللي كنكون قبل دفيناها ونخويوها على هاد الخليط. بعد ذلك غادي تاخدي لي واحد طبسيل اولا واحد الفيلم اليمونتير، غادي نغطيو هاد الخليط ديالنا بالكامل، ومن بعد غادي تخليه حتى يطلق تماما تماما تماما. نمعسو هاد الخليط وضروري ما يبقى 12 ساعه مع تغطيه الخليط. من بعد حبيبتي غادا تاخدي واحد الفورشيط وغادي تخلطي ليا هاد المكونات كامله. كيف كتشوفي غادي تحصلي على واحد الكريمه اللي غادي نتناولوها في الليل، من الليل مع كاس ديال الحليب اللي غادي يكون دافئ اولا اللي غادي يكون طالق مزيان. بزاف الناس غادي يبغيو يعرفوا شنو هو هذا الخليط اللي ضفنا. نبغي نقول لكم هذا خليط اللي بالنسبه للناس اللي طالعه عليهم درجات الحراره في الجسم ديالهم نتيجه ضربات الشمس اولا الانفلونزا الموسميه. خديت ملعقه صغيره من الخلطه اللي تقاسمت معكم في قناه حلويات عبد المغيث، راه غادي تلقاوها تما كاين تشوفوها من البدايه ديالها النهايه، الطريقه كيفاش حضرناها، الوصفه اللي تنحضروها قبل من الخريف الوليدات ديالنا والعائله ديالنا. غادي نرجع هنايا الخليط، غادي نضيف عليه ملعقه كبيره من الزعتر اللي تعتبر اونتي بيوتيك طبيعي. ومن بعد حبيبتي غادا تخلطي هاد المكونات جيدا مع اضافه القليل من الشيح اللي تيكون بلدي. الشيح راه كيعقم لينا الجو بشكل كبير. هاد الخليط كناخذوه وتنديروه في الجو، يعني كدوزيه في الدار بلاصه ديال الملابس في البلاكارات على المانط، وهو هكا سخون كيطبخ كتستنشقيه انت والعائله ديالك باش كيتنظف لك الانف وكذلك الحنجره والمجاري التنفسيه. من بعد كنشربوا كويس من الليل محلى بحبوب اللقاح. بالصحه والراحه والى اللقاء.